اذبح واسلخ وساركض حتى الموت. وينك اليوم؟ اخويا والله ركضت لمن طاحت شروخي، بس الدفاع مالتنا تقول دفاع العرب عن غزة. بس الصيد كفيلك الله، هذا روديجير الخبل عن بيتهم ما يقدر يدافع عن باك. فاسكيس بس يركض تقول مصطفى سعدون. امبابي راسه تقول ركسونا مال باط من هاي مدة بله. فقر ابن الفقر. طبعا يا فالفيردي انت سبقتني بهذا السؤال. دائما جمهور الريال يقولون ان امبابي كان فقر على الفريق. وهل انتم راضين بالخماسية؟ اخويا كلامهم صحيح رب الصحيح، يعني من جانا لحد الان تعادل ما جاي نتعادل ماكو هيك. طبعا بخصوص الخماسية انا عن نفسي كلش راضي. انا قلت ما يخلونا نطلع من الملعب الا كفيل. لو ما الحارس مالتهم شوف اصله شفصة وانطرد من عندهم لاعب حتى اسرى ياخذون من عندنا. تحكي صدق انت؟ يعني هم حاسبها لعبة هاي ويقولون كلاسيكو، وانا استحي من يقولون كلاسيكو تدري. هسه اللعبة بصفحة وجمهور الريال من المدرج بصفحة. وين صواريخك يا فالفيردي وين صواريخك؟ يعني انا ما جاي توصلني طوبة غير اللعب واللباس. مو عندي شاجور انا وارمي.